توج ريال مدريد بلقب كأس السوبر الإسباني لكرة القدم للمرة 13 في تاريخه، عقب فوزه الكاسح 4-1 على غريمه التقليدي برشلونة، اليوم الأحد، في المباراة النهائية للمسابقة، التي استضافتها المملكة العربية السعودية. وتقمص النجم البرازيلي الدولي فينيسيوس جونيور دور البطولة في المباراة، التي أقيمت على ملعب الأول بارك في العاصمة السعودية الرياض، بعدما أحرز أهداف الريال الثلاثة الأولى في الدقائق 37 و39 من ركلة جزاء على الترتيب، فيما أضاف مواطنه رودريغو الهدف الرابع في الدقيقة 64. في المقابل، تكفل المهاجم البولندي روبرت ليفاندوفسكي بتسجيل هدف برشلونة الوحيد في الدقيقة 33، قبل أن يلعب الفريق الكتالوني ب10 لاعبين عقب طرد لاعبه رونالدو أراوخو في الدقيقة 71.